من الاخر ماتش خسرنا عادي. كون كان الماتش البارح عادي normal، ونقولوا كان الماتش عادي حيت ما لقاوش ولاد الكلاب، ما لقاوش شي دخله باش يشدوا فيها في الحكم، حيت كانت الامور عادي عادي حتى جا البيلانتي. هاد لقاوها فرصة باش خراونا ولاد الكلاب في الحفله، ولكن بهذيك الطريقة وقبل ما يتشاد البيلانتي فعلا قمة تاع الخبث. الخبث الكروي كاين، هذاك ماشي خبث كروي، هذاك حقد دفين عمرو سنين خرج البارح في ذاك الماتش. هاد ولاد الكلاب كون تماركا غادي يديروا اكبر polémique مع دول افريقيا في تاريخ الارض. داكشي اللي كانت عايشه افريقيا وشعوبها مع المستعمر وما اتحدوش بعضياتهم باش يخرجوا المستعمر، البارح كانوا غادي يتحدوا، كنت المغرب الكاس غادي يتحدوا باش يخرجوا اكبر، باش يديروا اكبر polémique على تاريخ وجه الارض، وغادي تبقى ديما شهور ونقول حتى سنين فين ما يبان كلمة سميت المغرب غادي يديروا الادس يطلعوا هاد ال polémique ديال ضد المغرب، حكاو له واحد شرا وشرا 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 وشرا. عرفتي ما تشوف تتزير واحد التزيره تاع بغيت تسب ودير شي، ولكن تتشوف تتقول الحمد لله حيت جات قبل الماتش تاع البارح بان بان راه دايرين بينا الكلاب الصعر، جاع الكلاب الجاره كانت طايره بينا البارح قبل الماتش تاع البارح. صلاح قبل الماتش تاع البارح كانوا دايرين بينا الكلاب بهاد ال polémique يدوزو المغرب، فين ما تيشدو شي حاجة، فين ما تيشدو شي حاجة تيبان العكس ديالها. بداوها بسميتو بان الملاعب ما كاينش، كاينين الاجواء، الشتاء كاين، الجمهور ما كاينش، l'arbitrage، المغرب هو اللي مكفت. وجات كملات البارح بان المغرب هو اكفس تحكيم في طريقه تاع التحكيم، جا دوز بها هاد البطولة هادي، كان هو اكفس واحد تعرض للظلم في التحكيم. وبانت البارح بداك الشيء باش هكا ماشي تهزنا الكاس من البلاد، تشفروا لنا الكاس من دارنا صاحبي، تشفروا الكاس من الدار صاحبي وزادوا به. هو كذا تشوف حكاو لي باش نبانو صوابين بالنقص من دين ام هاد الصواب هذا من الاخر. هاد الصواب هذا رجعنا بدل، وهو البارح شوف كثر الصواب هكا يرجعوا تمشي يقودوا من الاخر، مشي يقودوا forfait. وهي الوداد مع الترجي، شوف جاو الوداد ما انسحبوش، حتى ما انسحبوا وخسروا بطوله على قدها forfait وما انسحبوش. البارح خرجوا باش يقودوا بينانتي هذاك، واخا ما يكونش بينانتي نجيك سميتو نسحبوا forfait، خرجوا في حالاتكم ويبقى الكاس هنا. اللهم نكدوا على امهم ولا تنكد عندنا كما تنكدت لنا البارح، وغتبقى منكده على امنا كاملة في هاد الوقيته هادي. من الاخر المغرب في هاد القارة الخانزه، من الاخر هاد القارة تسمى عنصرية ما عنصرية اصلا، راه البشرة كلهم ما كحلة. من الاخر قارة خانزه ام الكلب، باش ما جيتيها ما عشتها بحقدها بكلشي، قارة خانزه. كنت غلط فيها جيت من الاخر، انا كنت غلط فيها وكنت غلط كثر كثر في هاد الخلاق، في هاد ولاد الكلاب تاع البارح تاع السنغال. من الاخر المغرب والله الا من الاخر في افريقيا بالرب ما عنده رفيق. انا مني وجبت كما قلت، انا مني وجبت كنت غلط، والله الا كنت غلط بتجربتي مع السناكره كما تيقولوا الكليب تاع الاخرين، كنت غلط فيهم حيت بتجربتي فيهم، المهم عشت معاهم في بلادهم، المهم كتجربة بسيطة وصغيره كنت غلط فيهم. ال terrain كاع مشيت انا ال terrain كاع هي الصواب و nous sommes frères وتيهزوك، فعلا كاين هادشي عشتو ما نكذبش، ولكن ما كنتش نهزو وتجينا نضربو بواحد المزود نيت غليظ، مزود تاع الحقد، ماشي الحقد تاع الشمته، اكبر مزود والله الا اكبر مزود تاع الشمته، اكبر مزود تاع الشمته عشناه هو اللي جانا تاع السنغاليين. مثلا باش يكون جات من المصريين باتوز، هذاك هو طبعهم، هذاك هو بلانهم. كون جا من التزايرين عادي، هذوك مرفوع عليهم القلم، توانسة وكذلك المثال عادي، ولكن باش تجي من هادو تاع السنغاليين، واحد النقيطه، هاد السنغالي راه مسيني معاهم contrat، ماشي contrat، واحد اتفاقية تاع السيطرة، حيت المواطن السنغالي عنده جميع الحقوق المواطن المغربي، وكذلك مثال بالنسبة للمغربي في السنغال. اتفاقية مسينيها جوج مع المغرب مع جوج تاع الدول، هي الجزائر ما مفعلاش، مفعله من طرف واحد ديال المغرب وسميتها السنغال. يعني هاد جوج اتفاقيات تسمى اتفاقية الاستيطان هما اللي مسينيها المغرب مع جوج دول في العالم. وفاش تجيك الدقة من داك الشيء اللي ما كنتش منتظرها، شي واحد يقول لي راه الشعب مع الشعب وحكومة حكومة ودولة، انا نجمع الحزق كامل، نجمع الحزق كامل في بلاد السنغال. خرج ضرباتنا باكبر مزود تاع الشمته البارح. من الاخر. بجمهورها، بحكومتها، بحزاقها، بكل شيء ليها. داك الشيء اللي وقع البارح خاص المغرب، ماشي كاع والمغاربه، من الاخر راه بدات نيتا، بدات تتبان بانهم خاصهم يجمعوا سفاحتهم بهذا التعامل، بهذيك كثرة الصواب. راه الصواب تيرجع لنا. بدل بدل ثم بدل وبدلوا. من الاخر خاصنا نبدلوا هذه العقلية هذه، حيت هادشي اللي وقع البارح وقبل البطولة هاد الشهر كامل راه ما تتصورش وما مفهومش باش تربح بطوله منقوله، واكثر finale تاع كاس افريقيا تنقل في العالم هو البارح، ويدار هذيك اللقطه. راه عرفتي ولاد الكلاب حطوا المغرب في واحد الموقف تاع غادي نديرو هكا، نجي نخراو ليهم في الحفلة وديك الساعة يجمعوا لنا خرا. وفعلا البارح مع الاسف جمعنا لهم خرا. علاش؟ باش عرفتي خلي العرس يدوز بخير، صافي نديرو الخاطر. شي سكيري جا عربطنا في العرس، تنديرو الخاطر، خاطر سميتو، نجمعو عليه ميكا فيها الدجاج واللعيبات ونخرجوه، نديرو ليه خاطر باش يزيد، صافي ونبوسو ليه راسو. داكشي درنا البارح، جمعنا لهم خراهم، خراونا في الحفله، وباش ندوزو الليلة على خير دوزنا عليهم وجمع لهم خراهم وحطينا لهم الكاس فوق داك الخرا، ولا سيروا تقودوا في حالاتكم. من الاخر داكشي اللي وقع البارح راه تنسى، ماشي نعلقوا شي واحد دابا المصيبه. شحال من واحد دابا ولاد الكلاب، دوك الكلاب البلجي تسموا الكلاب البلجي اللي عايشين معنا، بجاو تيتخباو: لا ما لعبناش وزيراتنا وها الضريبة تجيب اللعابه معطوبين وكاع خرجوا خلينا ب10. انا بعدا هادشي عرفتو تا اليوم الصباح، حيت انا فاش جا البينالتي وشفت داك ال plan خارجين، قلت لخواتري، قلت لها ولاد الكلاب خناو في الحفله، ما بقات، ولا قلت لها والله ما بقات حلاوة لهاد الكاس هذا، هاد الماتش هذا. والله هزيت الكلاب خرجت بحال هادشي. يعني حتى البينالتي ما شفتو كيتماركا، واش تماركا ولا ضاع، والاشواط الاضافية اصلا ما شفتهم. انا خرجت بحال هادشي، ما كملش، صافي مشى هاديك الحلاوة تاع حتى فاش تشوف هذيك كثرت الصدمه. هكا قلت لخواتي ما بقات حلاوة في هذا الماتش هذا. قلت لها ولاد الكلاب خراونا في الحفله، وفعلا خراونا في الحفلة ولاد الكلاب البارح. تتشوف حتى هي تتلقى راسك بانك دايرين بك الكلاب، الكلاب السعرانه الجاره، واحد الكلب حدايا، ولكن والله الا من خير الكلاب اللي خلقهم سيدي ربي، ولا هاد الكلاب الانسانية اللي لعبه دور تاع الاخوه. حتى نقولها جات ضربنا مزود الشمته، اكبر مزود تاع الشمته وغلاظ مع هاد السنغاليين البارح. وانا كنت في الاولى داك الندوة الصحفية ديك تاع جالس ناوت ونرميو ونأثروا على المنافس بداك التصريحات كذا، هذيك عادي في التصريحات، ولكن لا بانت فمهم داكشي اللي على سالو طبقوه البارح. هي القضية بانت هذيك تاع داك العروي قال لك المغرب بقى في جزيرة وعليه خاصو يتعايش بهذا الوضع هذا ككون سكانه سكان جزيره، وليس عندنا ارتباط بشي قارة ولا بشي هوية ولا بشي ثقافة ولا شي زاد. حتى ينوضو دابا يجيو شي كلاب حتى نشدها تيقول لك نايضين تيقولوا في الصحافة البارح، تيقول لك تيقول واش امتى بغيتي دير الاستقالة، واش اليوم ولا غدا الصباح؟ شوف هاد ولاد الكلاب عاوتاني، ولاد الكلاب راه ربح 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 كره وكلشي ربح. شكون اللي غادي يشوف داك البيلينت؟ واخا تجيب هذوك قمة المحترف غادي يخرج البارح من التركيز ديالو، وما تنجاش الاعذار وكذا ولا شو نديرو داك ال plan تاع لا راه ديك الطريقة تضيعها، راه عطينا لهم ديك الدرجة باش رجعوا. انسى داك التخربيق وداك سميتو. جا بيلانتي، وقفوا الماتش، خراونا في الحفله، خسروا الكره، خسروا الماتش. يتماركا ما يتماركاش، انا بالنسبة ليا كون يتماركا والله ما نكد، ماشي يتماركا، ماشي يقودوا في حالاتهم، يخرجوا forfait، يخرجوا forfait مزيانه. ولا تنكد ولا تنكد البارح باقي منكدين فيها، غادي نبقاو منكدين فيها. انا بالنسبة ليا كون يخرجوا forfait بلا ما ندوز حنا البيلانتي، بلا ما نخرج حنا البيلانتي، كون يخرجوا forfait. ولكن مع الاسف تتلقى تتشوف انت منكد عليك وتطلب هكا، تلقى الكلاب البلدي دايرين بك، ولا هاد الكلاب تيبقى تياكلوا وتينشروا في لحم واحد طالع عليه دركي، طالع عليه اصاحبي، ومازال شي انت اللي غلط، انت كذا، راه السيارات ديالو كافي وصلونا. سيروا ولاد الكلاب، سيروا تكمشوا باش نتجمعوا وبنادم يتاحد ويدوي على واحد المشكل. تشفر لك كاسك من بلادك، كاسك من بلادك بديك الطريقه، ومازال تنجلدوا في ذاتنا وتنجلدوا في واحد السيد. بغينا ولا كرهنا، بغينا ولا كرهنا، ولا وصلنا هاد المواصل هادو اللي ولينا تنفكروا حنا بهاد العقلية تاع الرابح، وبغينا نكونوا واعرين، ماشي بغينا، حنا اصلا واعرين وغادي حنا ما وتيجيو تيضربوا فيها صاحبي. باش نتحدوا كذا. انا فاش تلقى هذا ال plan ديال سميتو تاع دوك المصريين ولا دوك المشارقه كيفاش تيتعاملوا، اما غالطين غالطين، لا تندافعوا، خصوصا حسام حسن او توكا غلط ولكن مظلوم. داكشي اللي وقع عليه في الندوة الصحفية ما خاصش يسولوا هكا. شوف، ها هما مظلوم سميتو، هما الشعب الوحيد اللي تيطبق ديك المقولة تاع انصر اخاك المظلوم هما المصريين. اما حنا ما نتبا تكون رابح تكون سميتو هبط تنهبطوك. اللقطة البارحة ثاني كمثال بسيط، واخا غادي نخرج، هو هذاك المالكي جا داخل invitation باش يدخل لل terrain ودير stream live، داك stream live بحال ماشي يقول مع التخريق، ما خلاوش داك صاحبو اللي معاه تيصور، ما خلاوش، ما عندوش التيكيتا. وهاد ال plan هذا متعمدها هو يجي هاد اللقطة هادي، حيت جايبين داك IShowSpeed وداك التخربيق وداخل ب staff ديالو داخل. واش غادي يكون عندكم التيكيتات ولا اش؟ هنا فاش نشوفوا بان الخوف ثم الخوف من اقرب لك بانت البارح، اللي كنا تعتبرهم من اكثر الشعوب قربا لينا، دولات او الحكومة داك التخربيق، نقولوا المدرب ديالهم اجنبي، لا مدرب سينيغالي، المعلم staff سينيغالي، اتحاد سينيغالي، كلشي سينغاليين. جا الدرون تما. الخوف ثم الخوف من اللي قريب ليك. وبعد عاوتاني مع الصحفيين تاع الاخر اللي مشاو تيسولوا ديك الاسئلة تاع انت غادي تستقل نكدتي عنا ولا داك، واش هو اللي بكاكم؟ واش هو اللي خسر الماتش؟ ركراكي هو اللي خسر الماتش. هادشي ودابا ولات لك شي هادشي صبر خسران ايكامان الحكاوات انت ما خاصك تدخل سبب خسران اختيار الركراكي، اما خرجوا لنا ماسينا وكذا، سبب الخسران، سبب خسران جياس بديك الطريقه. واش تشوفنا تفهم ديك هنا؟ ما كاين لا خسران، ما نعلقوا خسران في هذا ولا في هذا. الماتش ربحناه البارح، الا ما ربحناش بينالتي اللي طار ربحناه forfait، ولكن جمعنا خرا ولاد الكلاب، جمعنا الخرا ديال هذوك ولاد الكلاب السنغال، جمعنا لهم خراهم حيت خراونا البارح في الحفلة وخسرونا العرس، خسرنا العرس، جمعنا خراهم باش ندوزو ديك الليلة على خير وسيروا تقودوا. خليها سيروا تقودوا من الاخر وهاد ولاد الكلاب. وحتى زيد عليها وزيد عليها حتى هاد الكلاب اللي معنا هنا دايرين فيها واعرين تيقولوا الاصبر الخسار هو الركراكي ولا اللعابه، وسيروا تقودوا حتى نتوما من الاخر.